السلام عليكم، وياكم مسير انجل. حبيت اليوم اشارككم المحمية مالتي مال فينيشات الثاني. هاي المحمية سويتها صار تقريبا سنتين، وهاي منتجة طبعا كلها أمايات. طبعا هاي المحمية مسويها اني شكل طبيعي يعني تتصور موجود بيها كل انواع الاكل وانواع الامور الطبيعيه موجوده بخارج بالطبيعه، موجوده داخل هذا القفص المحمي بالطيور الفينيشات. رغم عندي طيور فرديه طبعا موجوده باقفاصها. طبعا هذا الدايموند فينيش، هكا البارود فينيش. طبعا عندي موجوده هوايه اصناف فرديه، رغم انه لا عندي هاي شتاء صيف كل المواسم هي تنتج وطبيعيه وما بيها اي مشاكل، لان انا مركبها على اجواء الطبيعه. يعني تتصور موجوده هنا، يعني املاح بحريه موجوده، صخور بحريه موجوده، حتى فحم موجود، وهواي امور موجوده. التوت ما توت، كل الانواع الفواكه، كل انواع حتى عسل، يعني تتصور موجوده هنا. وهنا الحلو بهاي الفينيشات، اكو بعض فينيشات لا تخبث، ناس تخبث على ناس بهذا الشيء، واكو لا بالعكس طب الافراخ مال فلان طير، طب شوف الافراخ تطلع ما تأذيهم، بس بتسوي استطلاع وراح تطلع من السعودية. وهذا الستار فينيش، وهذا اللي هو الكاسكو فينيش اللي هو لافندر، بس بالعراق احنا نسميه كاسكو، ما اعرف بعد الدول البقية، بس هو اسمه لافندر. ابو خلد البرتقالي طبعا فراشة، ابو حاجب طبعا كلهم سمعنا هسه ما شاء الله. وهذه فاسة طبعا، هاي حمات خلط تفاح، حتى هم يشربون من أكلهم يشربونها. موجودة مشاريب فيها هواية بروتينات هواية، فهاي يعني خلها تنتج كالطبيعة. يعني مثلا اجى الموسم مال أي طير من الفينيشات هو مستعد للإنتاج، بس كيفه يعني هنا ماخذ حريته، إنه مو جبر شو وقت ينتج أو بينتج، لا ماخذ حريته الطبيعية. بالنسبة بعد اكو فينيشات انا ساحبها من هنا، يعني مو كلها، لاسباب. الاسباب اللي عندي موجوده صارت، يعني عندي بعض مشاكل انه تخبث، بعض الطيور عندي تخبث. يعني عندك مثلا بالنسبه للبنغالي ما انصح، بالنسبه للمذبوح ما انصح به، بالنسبه للشفتر ما انصح به، بالنسبه هواي بعض الطيور مؤذيه الفينيشات فيها خطيه، فانا ساحبها الفرديه، الزواج الفرديه تنتج براحتها وما عليها اي مشاكل. زين، وطبعا راح انزل لكم مقطع عن العصافير العراقيه، ان شاء الله راح تشوفوها وراح تنتج عندي وقت ان شاء الله. حبيت اسوي تجربه للعصفور العراقي، ان شاء الله راح يكون موجود عندنا على اليوتيوب، انزل عليه حلقه كامله شو راح ينتج طبعا عن قريب ان شاء الله. اودعكم وياكم اخوكم مسير مع السلامه. خليكم شويه اخر لقطه تشوفون المحميه من فوق.